بشر محمد صلوا عليه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. محمد إذا مشى على الرمل لم يبقى له أثر، وإذا مشى على الصخر صار الصخر كالطين. تقول آمنة لما حملت بأحمد وكان من داخل الأحشاء يناديني. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقول آمنة لما حملت بأحمد وكان من داخل الأحشاء يناديني، ولا مررت على سجل ولا جبل إلا وكان سلام